موزايك FM، الإذاعة الأولى في تونس. التجار التونسيين الذين يصطفون امام في طوابير امام السفارة الصينية في تونس من اجل يعني السفر الى الصين ويعني جلب السلع، هل سيقع منع هؤلاء التجار ام هل هناك يعني توجه في هذا؟ شوف، اذا كان الحاجة غير ضرورية ننصحهم بعدم الذهاب، ممكن التاجيل، وان ذهبوا لازم يكونوا متاكدين وقت باش يجيو باش يحطوهم في الحجر الصحي 14 يوم كامل.